بونجور تو الموند. اليوم غادي نطيبوا لكم الحوت في الفران. عندنا كيف ما كتشوفوا الحوت الشرغو. غادي نصاوبوا لاصوص شرموله اللي غادي نديرو مع هاد الحوت ان شاء الله. غادي نحتاج 2 معالق ديال الربيع، 2 معالق كبار ديال الربيع. غادي نديرو معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه ديال الابزار، شويه ديال السودانيه غرا، معلقه ديال التحميره، شويه ديال الخرقوم، ومعلقه ديال السكينجبير. بطبيعة الحال غادي نزيدو نص معلقه الملحه. من بعد غادي نزيدو سيترون معصور، غادي نزيدو زيت العود على حسب 1 3 المعالق. من بعد غادي نزيدو 2 معالق ديال الثومه، 2 معالق صغار، وغادي نخلطو داكشي مزيان. من بعد غادي نجيبو الحوت ديالنا ونحطوه في الترموله، نخليوه بحال هكدا كيتماغينا مزيان وسط ديك الترموله ديالو. على حسب الناس اللي عندكم تقدروا ديروا 3 2 الحوتات على حسب. غادي نخليوه يتمارينا، ودابا غادي نصاوبو لاصوص اللي غادي تجي فوق من الحوت. غادي نحتاجو طماطيشه مطحونه، غنحتاجو الربيع، نديرو داكشي اللي بقى عندنا 2 معالق، غادي نعاودو نفس لي زانغريديون اللي درنا في الترموله. دابا نديرو معلقه صغيره ديال الكمون، نص معلقه ديال الابزار، شويه ديال الحار اللي كيبغي الحار، وغادي نديرو معلقه ونص ديال التحميره. دابا ما غاديش نديرو الخرقوم، مي غادي نديرو سكينجبير، غنزيدو شويه ديال الملحه، وغادي نديرو اللي بقى لينا في الثوم 2 معالق صغيورين تاعهم، بطبيعة الحال زيت العود، وغادي نخلطو داكشي مزيان. دابا كنوجدو الترموله، كنزيدو عليها نص كاس ديال الماء. دابا الوقت اللي صاوبنا لاصوص اللي غادي تجي فوق من الحوت، غادي نوجدو اللاطه ديالنا اللي غادي نديرو فيها بطاطا، فلفله، خيزو ومطيشه اللي غتجي
فوق من الحوت، والحامض دي غوندير، والثومه حتى هي. اللاطه ديالنا هادي دايرين فيها العويدات ديال القزبر ومعدنوس. دابا غادي نجيبو الطاطا ديالنا غنستفوها بحال هكا. الشاف ديال البطاطا. دابا غادي نستفو الفلفل. غادي نجيبو الحوت ديالنا اللي كان كيتمارينا، كنحطوه بحال هكذا على هادشي هكا. كنزيدو ديك التشميوله ديالنا فوق من الحوت. كنسرحوها بحال هكذا. من بعد كنزيدو الثومه بحال هاد الشكل هذا، كنخشيوها هنايا في الحوته باش كتطلق واحد النسمه زوينه. المطيشه ديالنا باش الحوت ما كينشفش. نخليوه بحال هكذا مطيشه من الفوق باش الحوته ما كتنشفش. كنزيدو دوك لي غونديل ديال الخيزو. من بعد عاد كنزيدو لاصوص اللي صوبنا هادي باش كتعطينا واحد المرقه. كنخليوها بحال هكذا فوق من الحوت. هي من بعد كتضيع في اللاطه. دابا كيف ما كتشوفوا وجدنا اللاطه ديالنا، غادي ندخلوها للفران. ندخلوها للفران. الفران دايرينو في 200 دوغري. كنديرو نص ساعه ديال المكانه. دابا الحوت ديالنا طاب. بون ابيتي تو الموند.